اوكي عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة. مرحبا بكم في فورماسيون جديدة. بيتات اوكازيون كما تشوفوا ربي يلطف بينا باسكو كورونا وكل شيء. اي دوكو اوبورتونيتي كما تعرفوا الجيت سي تري انتريسون باش تخدم ا ديستونس مع اصحابك باش كلها بيطلع دي بروجي دونك سور ديفلوب بلاتفورم. جا نلقاو لازفيان ولا الجيت، لكن الجيت يستعملوا اكثر برشا. دونك فرصة اذا انت في الدار راك تعرف ما لازمش تخرج وكالفازات وكل شيء باش تحمي روحك، دونك واي نوت تتعلم الجيت. اوكي دونك PayPal, Mastercard, AliExpress, programmation, Angular, Java, Selenium et plein d'autres. Abonnez-vous. الفورماسيون مش تكون مرة على التابلو نعطيك كلك ريكوموند شوية اكسبليكاسيون بعد نبراتيكيو على البي سي، نكتبوا الكود ونبداو بشوية بشوية على الجيت. وبيان سور ديما كل معناتها جو اسيي ديما الفيديو طول التيتو ما ديباسيش 10 مينوت باش ما نتقوش، دونك جو في لي كوبي معناتها. اوكي رابيدمون عن فوالا الديابو هذايا تلقاوه نحطو لكم في الديسكريبسيون باش تيشارجيوه بيان هكا ديما معناتها بجنبكم تنجمو تحلوه. اوكي هذوما دي ديابو بور البريزونطاسيون من الاول. بوركوا يوتيليزي جيت. اوكي بالنسبه للوبجيكتيف علاش نستعمل جيت؟ تقول علاش نستعمل الجيت؟ فوالا شكون لوبجيكتيف. دونك تصور انت بروجي كبير فيه 100 موديول وتوما برشا باش تخدم. تصور توما مثلا تخدموا ديسبيرسيون عليه، تصور كل مره مثلا انت تحب مثلا تاخذ كود نتاع زميلك يخدم على فاز معينه تحب تشوفها تحب تموديفي فيها، تصور تلقاك بالفلاش ديسك كل مره واحد يبدل ماهيش لوجيك. يديكو جي لوزاج تاع الجيت باش ينجم يخليكم تخدموا مع بعضكم. ديكو زاد لو بوان اخرى انه باش تغاردي ان ستوريك propre de toutes les modifications. Donc on organise son travail sous forme de commits. نحكيو عليهم جايين هكا. بالنسبه للتيوري تاع الجيت عندنا 3 زون. دونك بالنسبه للجيت فما 3 بلايص خلينا نقولوا الوركينغ وين تخدم انت معناتها دايركت، وبعد هنا نلقاو الاندكس، بعد هنا ريبوزيتوري. دونك هنا مثلا خدمت على فيشي على البي سي نتاعك، مثلا عندك فيشي خدمت عليها، بعد ما خدمت باش تعمل جيت اد تولي في الاندكس. ودونك كيفاش عملت لها انت جيت اد قلت له عباره راهي هي حاضره باش تكوميتي باش تطلعها عندكم. اوكي وسي بيان سور كيف تكوميتي الكود تاعك يولي حاضر باش تبوشيه على سيرفر جو سي با وين تخدم بالضبط معناتها. بالنسبه للكوميت عندنا ensemble de modifications cohérentes du code. Un bon commit est un commit qui ne concerne qu'une seule fonctionnalité du programme, le plus petit possible tout en reste cohérent. Définition de commit بالضبط. Si une différence ajout supplétion bien sûr باش تبدل في لينيا مثلا اللي عندك كما قلنا الريبون تاعك حاضر اللي مش تبوشي عليه طلع بروجيك على سيرفر معين باش العباد تنجم تشوفوا تيليشارج منه. دونك انت باش تعمل موديفيكاسيون معينه على فيشي يلزمك تطلعها يديكو. دونك اي شونجمون اي جو اي موديفيكاسيون اي سوبريسيون هذاك بريسك كيفاش تكوميتي هكا شنو. به ديما هذا ما كل خلينا نقول في البريزونطاسيون ما نحبش نقرا برشا نبراتيكيو اكثر منه. دونك دي ديابو هنا اللي جوسكا كومي 3 زون 3 امبيون الموديفيكاسيون كنا نحكيو عليها الجيت اد والجيت كوميت. دونك بالنسبه للوركينغ دايركت كنا نحكيو عليه هنا سي لا زون دو ترافاي في تو جوست موديفي سون ايسي. الاندكس كيفاش تعمل جيت اد عباره ديال بلاصه انترميديير ما بين الريبور قلت له هاو حاضرين الفيشي نتاعي باش تبوشيهم على السيرفر وبين البي سي نتاعك وقاعد تخدم انت بالضبط. L'index est une zone qui permet de stocker les modifications sélectionnées en vue d'être committées.
وكيفاش تكوميتي هاك الحكايه هذيك كيما نقول بعد ما عملت الجيت اد باش تلقى لوك ريبوزيتوري لو كود كوميتي بري ايت انفوي سان سيرفر ديستون. اوكي بيان. نبداو في البارامتراج ديجا. نحب نبدا نحطكم في البراتيك مع خاطر تنجموا تلقاو عشرات ولا مئات لي دوكيومون تلقاو فيها شنو ديفينيسيون سي تحب ترجع لاي ديفينيسيون معناتها تلقاه. بالنسبه للبارامتراج شنو مثلا نجمو نبارامتريو من الاول الجيت نتاعنا. دونك يعني باش نجي بالنسبه للانستالاسيون سهله برشا. باش تدخل السيت اوفيسيال نتاع الجيت تختار مثلا انت باش تصب بالنسبه للويندوز كان تخدم على الويندوز كان على لينكس باش تهبط هاك اللوكزور نتاعك وديما سويفون نيكست سويفون خير يكون شايب بار ديفو. بعد تمشي تحط تنجم سواء تخدم من السي ام دي تاع البي سي ولا سي ام دي نقولوا اونت برامور سي ام دي اللي يقدموا لك الجيت. دونك فما دو باهي نقولوا حلينا فوالا الجيت وين التيرمينال نتاع الجيت اش طابيو. دونك مثلا اول حاجه كي باش تحلها باش ليستوري نتاع كل كوميت تولي مربوطه معناتها بشكون الديفلوبر اللي عمل الكوميت هذاك شكون يخدم هذيك. دونك باش نعطيو يوزر نيم باش نعطيو ان ايميل. دونك نجي نعمل هكا باش نبدا. اول حاجه باش نعطيو نيم مستعمل في الجيت. دونك نجي نعمل جيت كونفيغ موان جلوبال ونعطي نقولو يوزر بوان نيم. شكون النيم؟ حلو دبل كروشي دبل كوت نعطي بوان نيم حلو دبل كوت حط نيم غسان ماغاديش سباس هنا سوسي. كالعادة باش نعطي ايميل نجي نتاب الكوموند جيت config moins global user .email وباش نجي كالعادة نحط الادريس ميل باش تحكي سان مثلا .souci.contact@gmail.com ونسكر. دونك بعدها اباريتير مانتاو اي كوميت باش نعمل بوش للسوريك باش يطلع لي اليوزر تاع سي دابا سون ميل زاد كيفاش نحب ندخل في شي لوغ ونشوف شكون خدم نعمل الخدمه هذه. اوكي باهي بعد ما عطيت ليدونتيتي نتاع الكونسلتون ولا باش يستعمل حاجب لهم بلاسمون باش يخدم عليه. هذا في الصورة باش تحطوه. دونك مثلا انت في ريبورت مثلا نقولوا انت في مثلا في السي دي بوان انت غادي عندك دوسي مثلا مسميه في السي دي بوان يوزر مستخدم جي سوسي انت في اللوكال غادي باش تجي هنا تحب تصنع دوسي. باش تعمل مكادير اسمه الدوسي مثلا نسميهم جيت بروجكت. صنعت الدوسي هذا من بعد ما صنعته نجم يعني ديجا كي نعمل كوموند ls في وسط الدوسي جي سوسي يطلع لي اسم الدوسي هنا نعمل ls باش ندخل نعمل cd git project. بون ستيلو ماتش يخدم شو نبدل. دخلت في وسط الدوسي تواني بديت في البلاسمون هذاك. اول حاجه باش نعملها باش يولي يعرف الجيت باش نعملو انيسياليزاسيون. باش نعمل جيت init عملت انيسياليزاسيون. باهي ديجا كيف تعمل هكاكا تجيك ميساج يقولك initialized empty git repository in cd.zip. هذا مثلا وريتكم خدمت بيه cd.users gsouc git project. اوكي تعرف كيفاه واي نوت هو نبراتيك تاعو. اوكي باش نجي مثلا اني هنا مثلا هاو حل
تيرمينال تاع جيت نعمل مثلا نشوف فيني وين. اوكي مثلا نصنع دوسي مكادير توتوريال جيت توتوريال جيت صنعت ندخلو تو سي دي توتوريال جيت راني تو في وسط به توا احنا باش نعملو اول ايتاب انيسياليزاسيون جيت انيت انيسياليز امبيدي جيت فوق عطاني معناتها الشما اللي حطيت يعني فيه الدوسي نتاعي. ديجا كنمشيو نشوف تلقى الفيشي كاشي معناتها كنحط نلقى الفيشي على خدمه معناتها كاشي بار ديفو. اوكي عملنا الانيسياليزاسيون تاع نمر